يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين. مرحبا بكم أيها المشتاقون لجنات النعيم ومع موجبات الجنة. واليوم موجب من موجبات الجنة الله جل وعلا يمن به على بعض عباده. إن في بيوتنا بقع من الجنة، أتدرون ما هي؟ إنها ما كان تحت أقدام الوالد والوالدة. والدك والدتك إذا نظرت إليهما فاعلم أنهما أوسط أبواب الجنة. يا راغبا في الجنان وحورها، دونك هذا العمل الصالح، أن يكون لديك والد أو والدة أحدهما أو كلاهما. قال الحبيب: رغم أنف امرئ. من يا رسول الله؟ من أدرك والديه عند الكبر ثم لم يدخلاه الجنة. إذن وجود الوالد في حياتك والوالدة من أسباب دخول الجنة. وهنيئا ثم هنيئا لمن بذل وسعه وانكسر بين يدي ربه سائلا إياه أن يلين أخلاقه حتى يخفض جناح الذل لهما. النظر إلى أبيك وإلى أمك كأنما تنظر إلى أبواب الجنة، وأقدام أمك ثم الجنة. عندما دخل الحبيب الجنة فسمع قارئ يقرأ القرآن، قالوا: حارثة بن النعمان دخل الجنة بما؟ قال الحبيب: كذلك البر، كان برا بأمه. إن البعض يستغرب إذا أكثرنا الحديث عن البر، وما يدري أن البر حق وليس فضل، حق للوالدين. ومن كرم الله أن جعل أن هذا الحق الذي لهما إن بذلته، وهو رغما عن أنفي وأنفك، إذا بذلته كانت لك الجنة. ولذلك يا من يريد الجنة احمد الله على وجودهما، وإن كان قد رحل فاسأل الله التوبة، وبادر ببرهما بعد الموت، بإكرام صديقهما، بإنفاذ وصيتهما، بالإحسان إلى إخوانك وأرحامك من بعدهما، بالصدقة وبالدعاء إلى غير ذلك من أبواب البر كلها. يا مشتاق لجنات النعيم، إذا رأيت في أحد والديك حدة فاعلم أن الله جعل طريق الجنة لك ليس سهلا، فاصبر على حدته، واصبر على غضبه، واصبر على جحده لفضلك إن كان، والفضل كله لله. اصبر، فإن الصبر على الوالدين ضرب من ضروب الجهاد. حبيبنا عليه الصلاة والسلام رد رجلا كان يريد الجهاد في سبيل الله. لما رده؟ للجنة، هو يريد الجنة. قال: دونك الجنة. وسأله عن والديه: أحي أحدهما أو كلاهما؟ فقال: ففيهما فجاهد. فهل نحن نبذل ونفرغ الوسع؟ يا أحبابي، والله لو لم يكن بر الوالدين موجب للجنة لوجب على الأوفياء الأتقياء الأنقياء من الأبناء والبنات أن يبروهم، فكيف وهو واجب وحق ثم بعد ذلك الجنة؟ إن ذي المنة سبحانه يدخلك الجنة بالإحسان إلى أبيك وأمك، وإن لم تحسن لهما خرجت في الدنيا عن الجنة، وأخشى أن تخرج في الآخرة أيضا منها.
رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، وإلى موجب آخر من موجبات الجنة. الحمد لله، عدنا إليكم من جديد ومع موجب من موجبات الجنة، وهذا الموجب معاشر الأحبة تحصيل العمر، لربما العمر كله. ما هو هذا الذي يحصله المؤمن؟ رضا الله، نعم، لكن لرضا الله دلائل، ومن دلائل رضا الله إن لم يكن استدراج من الله للعبد، إن كان العبد صادقا، فمن دلائل رضا الله على العبد ثناء الناس عليه خيرا، أن ينتشر ذكره في المجالس، في المساجد يدعى له، في الاحتفالات والاجتماعات، إذا ذكر الخير ذكر ويدعى له في ظهر الغيب والبعض لا يعرفه، لربما ما قابله قط، لكن الله نشر له القبول. ثناء الناس معاشر الأحبة للمخلص من عاجل بشراه، أما المرائي الذي يبحث عن ثناء الناس فما أحزن قلبه وما أبعده عن مولاه. أنس رضي الله عنه يروي حديث عنه صلى الله عليه وسلم، يقول: مر بجنازة على رسول الله عليه الصلاة والسلام فأثنى الناس خيرا، لأنهم سألوا: من صاحب الجنازة هذا؟ قالوا: فلان، فكل أثنى ودعا له. قال الحبيب: وجبت وجبت وجبت. ثم مر بجنازة أخرى فأثنى الناس عليها شرا، فقال الحبيب: وجبت وجبت وجبت. فقال عمر رضي الله عن عمر: يا رسول الله، وما وجبت؟ قال: الأول وجبت له الجنة، والثاني وجبت له النار. أنتم شهداء الله في الأرض، أنتم شهداء الله في الأرض. فهنيئا لذاك الذي يثني عليه الناس من عاجل بشراه، فيدعون له وهو لا يدري، ويثنون عليه، بل ويذبون عن عرضه إذا أراد أحد أن يقتات على عرضه ويغتابه. ينبري مؤمن يذب عن عرضه محبة، بعضهم لا يعرف فلانا ويدعو له: أرأيته؟ أقابلته؟ أبعت معه؟ أسافرت معه؟ قال: لا، لكن أجد قلبي منقاد إلى حبه وإلى الدعاء له. ثناء الناس معاشر الأحباب لا يشترى بالريال ولا بالدينار ولا بالدرهم، إنما هي تحصيل صلاح النية ودعاء العبد للمسلمين، فيخرج الله جل وعلا من المؤمنين من يدعو له. في الحديث الآخر يقول صلى الله عليه وسلم: أيما عبد أثنى عليه 4 وجبت له الجنة. 4، انظروا، والله إن بعض الناس حتى 4 ما حصلها، والذين يثنون عليه إنما يريدون منه، يريدون عطاء. الثناء المراد به انطباق القلب على اللسان محبة لله، يثني عليه محبة لقربه من الله، لنفعه للمؤمنين. قال الصحابة: يا رسول الله، و3؟ قال: و3. أي وتجب إذا أثنى 3؟ قال أحدهم: و2 يا رسول الله. قال: و2. وظنوا أنهم لو قالوا و1 يا رسول الله لقال الحبيب و1. فيا أيها المؤمن وأنت أيتها المؤمنة، لا تقولون فسد الناس والناس أذواقهم مختلفة عنا لذلك يبغضوننا، لا، فإن الله إذا أحب عبدا نادى في السماء جبريل أن أحبه، ثم وضع المحبة له في الأرض، ثم لهجت الألسن بالدعاء له. اللهم اجعل باطننا خيرا من ظاهرنا. انتهى لقاؤنا، نلتقي في حلقة قادمة مع موجبات الجنة. أستودعكم الله. يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخول
جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.